السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء محمود، والنهاردة هنعمل سلطة رهيبة. أنا السلطة دي جربتها في مطعمين قبل كده، وقعدت أدور لحد ما لقيت فيديو معمول للسلطة دي، فحبيت أجربها معاكم. يعني غيرت فيه شوية حاجات عشان تناسبني أكتر، لكن في الآخر النتيجة كانت مبهرة جدا. وهنعمل مع بعض كمان الدريسنج في البيت، مش محتاجين نشتريه جاهز. فالسلطة هنعملها من بدايتها لآخرها، كل حاجة معمولة في البيت، ودي هتبقى النتيجة النهائية بتاعتها. فتعالوا بقى بسرعة نبتدي ونشوف هنعملها ازاي. أول حاجة معانا هنجيب صدور فراخ مخلية ومغسولة كويس قوي. طبعا صدور الفراخ زي ما قلنا أي حاجة هتتشوح لازم ننشفها كويس جدا. التنشيف للحوم أيا كان نوع اللحوم اللي هتتشوح بتفرق جدا لو نشفناها. فهاخد قطعة هنشفها كويس جدا من جميع الجوانب بمناديل مطبخ قبل ما ابتدي اقطعها، علشان الفراخ دي هتتشوح زي ما قلت من شوية. فمحتاجينها تكون رفيعة ما تكونش تخينة، علشان لما نشوحها تستوي كويس من جوه ومن بره، ما تاخدش بس لون من بره وتبقى من جوه نية. فاول حاجة هعملها بعد ما خلاص اتغسلت واتنشفت كويس ان انا هقطعها نصين، هقطعها بالطول كده نصين علشان تبقى سمكها أرفع شوية زي ما قلنا. لو أنا القطعة اللي معايا مش سميكة فهقطعها 2 بس. لو القطعة اللي بتستخدموها سميكة أكتر من كده قطعوها لحد 3 أو 4. أهم حاجة ما تكونش الشريحة، كل شريحة ما تكونش سميكة، تكون رفيعة عشان تستوي كويس زي ما قلنا يكون طعمها حلو. تاني حاجة هنعملها بقى هنعمل التتبيلة اللي هنسيب فيها الفراخ دي. أنا استخدمت في التتبيلة ملح وفلفل أسود وبابريكا، وهحط كمان توم باودر وبصل باودر. دي التتبيلة اللي أنا هستخدمها للفراخ، مش محتاجة أكتر من كده. وهقلبهم مع بعض كويس. وزي ما قلنا لو محتاجين التتبيلة تتشرب بسرعة مش هنسيبها فترة طويلة، هنحط معاها مادة دهنية. المادة الدهنية اللي هحطها النهاردة هي شوية زيت زيتون صغيرين قوي، مش هنحتاج كتير، هي بس شوية صغيرين لحد ما نقلب فيهم التوابل. هجيب حاجة تانية احط فيها الفراخ علشان اتبلها فيها، وهنقلب التوابل مع زيت زيتون لحد ما يعملوا زي عجينة كده بسيطة. وبعدين هناخد التتبيلة دي ونحطها على الفراخ. انا عايزة بقى في الفراخ دي بالذات هي شرايح رفيعة زي ما قلنا، هنمسك كل شريحة فيهم وندعكها كويس قوي بالتتبيلة من جميع الجوانب، واحدة واحدة، معلش تاخدوا واحدة واحدة وتدعكوها كويس قوي في التتبيلة من جميع الجوانب لحد ما اتأكد ان كل قطعة فيهم متغطية كويس قوي بالتوابل. وبعدين نغطيها بالغطاء ونشيلها على جنب. نيجي بقى لتقطيع الخضار. أول نوع خضار هنستخدمه النهاردة هو الخس. الخس هنستخدم واحدة كاملة اللي هو الخس الطويل، هنستخدم واحدة كاملة من غير الراس، وهنقطعها لمربعات متوسطة، بلاش نقطع قطع صغيرة قوي، خلينا مربعات متوسطة. هنغسل الخس كويس طبعا وننشفه. من الخطوات المهمة جدا في أي سلطة إن الخضار ما يكونش فيه مية، فنغسل الخضار كله قبل ما نبتدي وننشفه. يعني ما نبتديش نقطع غير لما نكون منشفين كل الخضار. الأفضل يعني احنا ننشف كل الخضار علشان المية في السلطة بتبقى بجد مش حلوة خالص. فالأفضل ان احنا بعد ما نغسل الخضار كله ننشفه قبل التقطيع. تاني حاجة هستخدمها معايا النهاردة هو الخيار. طبعا هستخدم الخيار الطويل ده فمش هستخدمها كلها، هاخد بس نص واحدة، نص واحدة تبقى كفاية. لكن لو هتستخدموا الخيار التاني الصغير شوية هيبقى مثلا واحدة لو الخيار تخين، 2 لو الخيارة رفيعة شوية. وعشان ما ننساش هتلاقوا كل المكونات اللي أنا مستخدماها والبدايل وكل حاجة هتلاقوها موجودة تحت في صندوق الوصف. فأنا استخدمت نص خيارة وهقطعها نصين، وكل نص هقطعه برضو نصين، وهنقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين احطها فوق الخس. تالت نوع خضار بقى هنستخدمه النهاردة هو الطماطم. الطماطم برضو غسلتها ونشفتها كويس واحدة واحدة، تاني الخضار يتنشف كويس بعد الغسيل. وهنستخدم الطماطم بقى الصغيرة أيا كان إذا كانت شاري أو جريب. هي جريب هي أطول شوية بس من الشاري، ده الفرق الوحيد.
لكن تقريبا نفس الطعم أو الطعم قريب أوي. المهم تكون إن الطماطم تكون المستخدمة اللي هي الطماطم الصغيرة، بتدي طعم أحلى كتير للسلطة. بس وبعد ما قطعتها كلها هحطها فوق الخس برضو مع الخيار. وبعدين هجيب بصلة، البصل الأحمر، مش محتاجة بصلة كاملة، هي نص بصلاية كفاية أوي برضو. فهنجيب نص بصلاية وهقطعها بالنص وبعدين أقطعها شرايح. مش محتاجين تكون القطع صغيرة، زي ما قلنا قطع متوسطة، فالشرايح دي هتبقى لطيفة وهتدي لون حلو أوي كمان في السلطة. البصل الأحمر هيدي لون حلو أوي للسلطة. هنجيب بقى واحدة افوكادو تكون مستوية كويس قوي، بتبقى لونها اغمق شوية، لما تكون مستوية بيبقى لونها من بره غامق، بتبقى طرية شوية، بتبقى تقشيرها وتقطيعها سهل جدا. هنجيب سكينة ونقطعها بالطول ونمشيها داير ما يدور لحد ما نوصل للبذرة، وبعدين نلفها. هتلاقوها اتفتحت بمنتهى السهولة. هنحط السكينة على البذرة ونديها نص لفة ونشيل البذرة ونرميها. وبعدين بقى نجيب معلقة، هي لما بتكون زي ما قلت مستوية بتبقى طلوعها من القشر سهل جدا، فاحنا نجيب معلقة ونحاول نفرغ القشرة بالراحة، هتلاقوها طلعت بمنتهى السهولة. ولو اتبقى اي حاجة بسيطة في القشرة ممكن برضو نطلعها بالمعلقة زي ما انتم شايفين كده. هنعمل مع بعض النص التاني برضو علشان نشوف هي قد ايه تقشيرها سهل لما بتكون مستوية كويس. هناخد برضو المعلقة ونحاول نلفها في القشرة كويس قوي من جميع الجوانب علشان نتأكد ان مفيش اي حاجة لازقة في اي جنب من الجوانب. وبعدين نطلعها بالمعلقة وهتلاقوا القشرة طالعة فاضية، وده معناها ان هي مستوية كويس. شايفين فاضية خالص. هنجيب بقى سكينة ونقطعها بالطول، واحنا بنقطعها خلوا بالكم ان هي بتكون طرية زيادة لان هي مستوية زي ما قلنا، فبتبقى طرية، فنقطعها شوية بالراحة، نخلي بالنا واحنا بنقطعها. هناخد كل نص لوحده وناخد خط بالطول ونقطعها تقطيع عادية. ولو خدتوا بالكم انا بقطعها بالراحة شوية لان هي زي ما قلنا طرية. بعد ما هنقطع النصين لقطع إلى حد ما صغيرة هنحطها فوق السلطة الجميلة اللي احنا عاملينها دي. وبعدين نروح للنوع اللي بعده. النوع اللي بعده هو المانجا. يعني اللي ما جربش السلطة بالمانجا يعني ما تقلقوش، السلطة بالمانجا طعمها حلو قوي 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 بطريقة رهيبة. انا في الاول ما كنتش كلتها، لكن لما جربتها كم مرة زي ما قلت في اول الفيديو حسيت ان طعمها حلو جدا لدرجة ان انا دورت على الطريقة علشان اعملها. فالمانجا في السلطة طعمها حلو قوي، بس النقطة المهمة ان المانجا دي مش مانجا مسكرة، فما ينفعش نستخدم مانجا مسكرة قوي في السلطة. هنجيب المانجا، هي مش برضو مش حادقة بطريقة فظيعة، هي فيها طبعا سكر لكن مش مسكرة قوي. بلاش المانجا المسكرة في السلطة. قطعنا طبعا الجنبين وكل جنب هنقطع فيه المربعات بالطريقة العادية اللي بناكلها بيها. وبعد ما نقطع المربعات جوه القشرة هناخدها بالمعلقة بمنتهى السهولة من غير أي بهدلة ونحطها فوق السلطة. وما تقلقوش طعمها بجد حلو قوي. وهنعمل نفس الكلام مع النص التاني برضو. احنا نسينا نقول ان احنا حاولنا ناخد جميع الجوانب اللي حوالين البذرة وسيبنا البذرة على جنب، فهناخد النص مش النص الجزء التاني وهنقطع برضو مربعات جوه القشرة، وبالمعلقة بالراحة هناخد المربعات دي ونحطها فوق السلطة. الجزئين التانيين هم اوريدي مش كبار عشان نحاول نقطعهم كده، فهنشيل القشرة من حواليها بمنتهى السهولة ونقطعها مربعات ونحطهم فوق السلطة. وكده نبقى خلصنا المانجا. نيجي للنوع اللي بعده وهو البقدونس. البقدونس الفريش هيدي طعم وريحة حلوة جدا للسلطة. فهنشيل الجذور بتاعته، طبعا هو مغسول كويس ومتنشف برضو. هنشيل الجذور على جنب مش محتاجها، وهنقطع البقدونس قطع صغيرة حسب القطع اللي انتوا حابينها قد ايه، بس انا مش من محبي ان الطعم يكون قوي قوي بتاع البقدونس، فبقطعه صغير على قد ما اقدر. تعالوا بقى نروح للطاسة على النار. هنجيب طاسة ما بتلزقش ونحطها على نار عالية ونحط شوية زيت زيتون يعني قليلين جدا يا دوب رشة، ونوزع بس الزيت في الطاسة كويس يعني على قد ما نقدر، بس هو طبعا حبة زيت قليلين قوي. ونسيب الطاسة تسخن. لما الطاسة تبقى سخنة جدا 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 ننزل بالفراخ عشان الفراخ طبعا تاخد صدمة. فهنحط الفراخ جنب بعض بس طبقة واحدة، بلاش نحط الفراخ فوق بعض.
فهنحط كل كمية الفراخ اللي معانا حسب الكمية المستخدمة. أنا مستخدمة 3 صدور وسط حسب الكمية اللي مستخدمينها. لو مستخدمين أكتر من كده اعملوها على طاستين، أو لو مستخدمين أقل طبعا براحتكم. فحطيت كل الصدور اللي أنا عملتها في طاسة ولحد ما تاخد لون من تحت. احنا هنسيبها من غير ما نحركها ولا أي حاجة لحد ما لونها من تحت يتغير. أول ما اللون يتغير هبتدي أقلبها على الجنب التاني علشان برضو تاخد اللون الذهبي اللي أنا عايزاه. أهم حاجة إن الفراخ تاخد اللون، يعني اللون الذهبي ده مش هيبقى اللون النهائي بتاعها. كمان شوية هنقلبها للمرة التانية عشان تاخد لون أغمق شوية، مش أغمق قوي، لكن كل واحد حسب الشكل اللي بيحبه للسلطة بتاعته. وعلى فكرة لو حد مش عايز يحط فراخ في السلطة ممكن ما يستخدمش فراخ. لو حد فيجيتيريان أو حد مش حابب يحط فراخ في السلطة ممكن نكتفي بالخضار وبالدريسنج اللي هنعمله كمان شوية وما نزودش فراخ. لكن زي ما أنا قلت قبل كده في أنواع السلطات التانية اللي عملتها إن ساعات كتير بتبقى السلطة هي وجبة متكاملة، فعشان كده بنحط فيها البروتين، بنحط فيها الخضار، بنحط فيها كل حاجة، وبتبقى هي خلاص الغدا وجبة متكاملة في طبق واحد وخلاص. بعد ما شوحنا الفراخ وخدت اللون اللي عجبنا هنطلعها على شبكة علشان تبرد. هنحطها على الشبكة عشان تبرد ونسيبها على جنب، وتعالوا نرجع تاني للسلطة. كده احنا معانا كل الخضار متقطع وجاهز ومعانا الفراخ متشوحة وجاهزة. تعالوا بقى نعمل الدريسنج، الهوم ميد دريسنج، يعني من أسهل الطرق. تعالوا نعمل أول حاجة نحط فيها زيت. هنحط زيت زيتون، طبعا زيت زيتون، ونحط عليه خل تفاح. للعلم بالشيء أنا لما ابتديت أعمل سلطات ما كنتش من محبي زيت الزيتون ولا من محبي خل التفاح، لكن لما جربتهم إني أعملهم في البيت الدريسنج أعمله بإيدي في البيت حبيتهم جدا. فحطيت زيت زيتون وعليه خل تفاح وعليه مستردة وعليه عسل نحل. يعني ايه الميكس كده هيدي طعم رهيب. وهنحتاج توم. انا قطعت فصين توم. احنا محتاجين بالظبط معلقة صغيرة من التوم المتقطع صغير قوي. ما كنتش متأكدة اذا كان فص هيفي بالغرض ولا اكتر فقطعت فصين. عموما مش هيخسر كده كده، لو اتفضل هنشيله على جنب. لكن اللي عايزة اقوله ان احنا منزودش عن معلقة صغيرة من التوم. فلو الفص وسط فهو فص واحد كفاية قوي. لو الفصوص صغيرة هنحتاج مثلا فص ونص او حاجة. لكن ما نزودش برضو في التوم. ولو خدتوا بالكم انا بعد ما قطعته حاولت اقطعه رفيع على قد ما اقدر، رفيع جدا جدا. وقبل ما احطه في السلطة هحتاج اقيسه تاني عشان اتأكد ان هما معلقة صغيرة. ما نزودش في التوم، هو معلقة صغيرة بس هتدي طعم قوي، مش محتاجين نزود اكتر من كده. فتاني نقول الدريسنج حطينا زيت زيتون وخل تفاح ومستردة وعسل ابيض ومعلقة صغيرة من الثوم ورشة ملح، مش رشة ملح، دي معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة من الفلفل الأسود. هنقلبهم مع بعض. وأنا عكس البني آدمين كلهم أنا ما بدوقش الحاجة وأنا بعملها، أنا بشم ريحتها. فهقول لكم لما شميت ريحتها حسيت ان محتاجه يتضاف لها ايه. المهم هنقلبها كويس جدا جدا جدا. عندكم طريقتين للتقليب، يا اما نقلب بالوسك كده بسرعه جدا، يا اما تحطوها في برطمان وتقفلوا الغطا كويس وترجوا البرطمان كويس جدا وبسرعه قوي لحد ما هيوصل نفس القوام اللي هوصله بالوسك كده. فانتوا على حسب الطريقه. انا لما شميت ريحتها حسيت ان هي محتاجه بشره قشر ليمونه. هتقولي يعني ايه العلاقه؟ مش عارفه، بس انا لما شميتها حسيت ان هي محتاجه البشرة دي. فزودت عليها بشرة قشر ليمون أصفر، خلت الطعم والريحة راحوا في دنيا تانية خالص. يعني بلاش تعدوا النقطة دي، ياريت تستخدموها. استخدموا بشرة قشر ليمونة أصفر. وهنرجع نكمل تقليبها تاني. الدريسنج دايما يتقلب كويس قبل ما يتصب على الحاجة. أنا شميت ريحتها دلوقتي فريحتها عجبتني كده، يبقى أنا ماشية تمام. وخلصت كده كمان الدريسنج هنحطه على جنب. محتاجة أقلب بقى، محتاجة الأول أقطع الفراخ. الفراخ عشان يكون شكلها حلو في السلطة وكمان تكون سهلة في الأكل هنقطعها شرايح. تكون الفراخ في درجة حرارة الغرفة أو تكون سهل إن أنا أمسكها، تكون هي لسه دافية شوية بس يعني سهل إن أنا أعرف أمسكها وأقطعها.
هنقطعها شرايح بالطول وننقلها فوق السلطة زي ما هي. الشرايح ما تكونش رفيعة قوي علشان تبقى سهلة علينا ناخدها مع قطع الخضار بالشوكة، عشان نعرف في الشوكة ناخد أنواع الخضار المختلفة مع الفراخ كلهم في شوكة واحدة، عشان ناخد الطعم ميكس كده. الطعم بيدي فرحة كده رهيبة لما تاخدوا كذا نوع مع بعض في نفس الشوكة. هقطع كام قطعة لكن مش كلهم، أنا هقطع حوالي 3 قطع بس وأحطهم فوق السلطة. باقي القطع هقطعها لكن هسيبها على جنب علشان ما تبقاش مغطية السلطة كلها بالفراخ. لما نيجي عند التقديم لو هنحتاج هناخد تاني من المتقطع على جنب. تعالوا نشوف بقى الألوان المبهجة الرهيبة. أنا بحب جدا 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 إن السلطة تكون فيها ألوان مختلفة بتدي بهجة رهيبة في الأكل. يعني فعلا العين بتاكل قبل مش عارفة قبل الإيه، بس هي العين بتاكل. المهم إن تكون ألوان السلطة كده مبهجة وشكلها حلو. الدريسنج بقى بعد ما قلبت كويس السلطة حطيتها في طبق تاني أكبر شوية علشان أعرف أقلبها. بعد ما حطيتها في طبق أكبر عملت الدريسنج قلبته تاني بالويسك، او زي ما قلنا لو انتوا حاطينه في برطمان رجوا البرطمان كويس قوي قبل ما تحطوا الدريسنج على السلطه. وهنقلب الدريسنج كله في السلطه. انتوا لو خدتوا بالكم انا شايله الفراخ، انا قلبت بس الخضار. لو حابين تقلبوا معاها الفراخ براحتكم، بس انا ما بحبش الفراخ تتبهدل كده وتتفتفت في النص. فالاول بقى بجرب بقلب بقلب الخضار في الدريسنج كويس قوي، وبعدين ارجع تاني احط فوقيها الفراخ معليهاش اي دريسنج. هحط الدريسنج فوق الفراخ، بس الاول هحط اللب الني ده. اللب الني ده مفيد جدا. دايما لما تيجي تعملوا السلطة بجانب الخضار والدريسنج والبروتين حاولوا تحطوا اي نوع من انواع الحبوب. فانا استخدمت اللب ده ني ومش مش متملح، هو مش متملح وني. فحطيت اللب وبعدين حطيت الفراخ، وهحط دريسنج اللي هو شايلاه على جنب. باقي الدريسنج هحط حبة منه برضو مش كله، لان زي ما قلنا احنا شايلين فراخ على جنب. هحط الدريسنج فوق الفراخ، وهنرجع تاني نحط شوية لب فوق الفراخ. اللب بيدي طعم حلو قوي في السلطة قوي، بيدي طعم بجد جميل. فانا حطيت شوية لب صغيرين، طبعا هو اختياري لكن زي ما قلت انا بحب طعمه وبحب اضيف كده كده في اي سلطة نوع من انواع الحبوب. وبكده نبقى خلصنا السلطة بتاعتنا، وتعالوا نشوف شكلها النهائي بعد ما خلصناها. طبعا انتوا شايفين لونها قد ايه مبهج وشكلها حلو جدا. وكان الطعم بالنسبة لي كنت بتحدى نفسي علشان انا ما كنتش عارفة هل هعرف اوصل للطعم اللي عجبني في المطاعم فعلا ولا هيبقى الطعم مختلف. فانا في اللحظة دي فعلا لو كنت هقدر اسيب لكم الصوت كنت سبته. انا في اللحظة دي فعلا كنت متوترة لان كان نفسي جدا اوصل للطعم اللي جربته قبل كده وعجبني. فهنحاول ناخد في الشوكة على قد ما نقدر من كل حاجة، يعني حبة صغيرين من كل حاجة عشان بس يبقى الطعم ميكسد مع بعض كويس. ولما دقتها هنا كنت منبهرة انبهار رهيب. حتى انتوا لو بصين على ايدي انا فضلت شوية في صدمة، وبعد كده خدت شوكة تانية لان كان الطعم حلو جدا. والمرة دي اصريت ان احط معاها المانجا علشان اتأكد ان طعم المانجا مع الدريسنج ده مع الخضار ده مع الفراخ عاملين ميكس رهيب. السلطة حلوة قوي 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 قوي، مش عارفة اوصف لكم قد ايه. حاولوا تجربوها، طعمها حلو. الولاد عجبتهم طبعا، دي حاجة مهمة جدا بالنسبة لي ان الولاد يعجبهم السلطة. شكلها حلو وطعمها حلو وريحتها حلوة قوي في البيت. ريحة بقى الميكس في الدريسنج ما بين خل التفاح وزيت الزيتون وبشرة الليمون، يعني كان مدي ريحة رهيبة. والطعم طبعا زي ما قلنا الطعم كان حلو قوي قوي قوي، وشكلها زي ما انتوا شايفين اهو مبهج وجميل. ما تنسوش تقولي رأيكم في الكومنتات تحت، رأيكم بيفرق معايا جدا جدا. ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب وتيرن اون نوتيفيكيشنز علشان تشوفوا الفيديوز اول ما بنزلها. اشتركوا دلوقتي في القناة وفعلوا زر الجرس.